بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ذلكم وفي ذلكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر وإذ فرقنا بكم البحر وإذ فرقنا بكم البحر وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده